السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم. اليوم معنا فيديو جديد ان شاء الله اللي غادي يكون اول فيديو في هذه الدورة ديالنا. الشرح غادي يكون بطريقة مبسطة وسهلة باش كلشي ان شاء الله يفهم معنا، ومرحبا بكم كاملين. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على واحد logiciel باش غادي نخدموا به اللي هو Sublime، وغادي نهضروا كيفاش تكريي اول fichier HTML ديالك، وغادي نوريكم واحد les balises اللي غادي نخدموا بهم في الاول وغادي تفهموهم ان شاء الله كما يجب. كيف ما قلت لكم اخوتي، غادي نخدموا ان شاء الله ب logiciel ديال Sublime اللي ممكن تانستاليه فابور. كدير download Sublime Text، après غيكون عندك ال point exe ديالو، ما عليك الا تكمل l'installation ديالك عاديه. بطبيعة الحال ممكن تخدم باي éditeur واحد اخر بغيتيه، اولا تخدم بال Notepad. المهم كيبقى الاختيار ديالك. المهم هذه هي الواجهة ديال Sublime. غادي نبداو على بركة الله اول fichier HTML ديالنا. ال fichier HTML ديما كيبدا بواحد la balise اللي هي doctype HTML. هادي كنقولوا له بلي ال type ديال ال document اللي غادي نخدمو به دابا هو l'HTML. Après كنعاودو نكتبو la balise ديال l'HTML اللي كتكون la balise mère ديال ال document ديالنا كامل، اللي كيكون فيها واحد la balise اللي سميتها ال head، غنشرح لكم après ديال اش هاد ال head، وعندنا ال body اللي كيكون فيه ال contenu ديالنا. Donc سدو ال body، عفوا. اش خاصكم تعرفوا دابا؟ بانه عندنا واحد les balises اللي ضروري خاصهم يكونوا في ال document ديالنا، وهما la structure ديالو اللي هي l'HTML كتكون هي la balise mère ديال هاد الجوج هادو. عندنا هنا ال head، كنديرو la balise، la balise هي هادي وهادي هي la balise fermante. كيكون الفرق ما بين la balise اللي كنخدمو بها هي الاولى واللي كنسدو بها هي هاد slash. من بعد اخوتي غادي نسوفغارديو ال fichier ديالنا، غنديرو sauvegarder، غادي نسميوه مثلا index.html. من بعد غطلع لنا structure. ممكن انه خوتي قبل ما ندخلو ولا نكتبو هادشي بيدينا، ممكن انه هو يديتيكتي انه راه document HTML وغيعطينا la structure ديالو كما درنا قبيلة. غادي نلاحظوا انه زاد لينا واحد la balise ديال titre اللي هي title. هاد la balise titre فاش كتنفع؟ غندخلو بعدا la page ديالنا، كما كتشوفوا هي page blanche باقي ما فيها والو. هاد titre اش غادي نبدلو بها؟ الا جيت مثلا titre وغادي نكتب مثلا formation HTML، غادي نرجعو لل page ديالنا، غادي نلقاو، غنديرو بعدا actualiser، غنلقاوه بدل لينا titre اللي كاين في l'onglet. تما فين كنبدلو titre، يعني ال titre ديال l'onglet كنبدلوه من هاد la balise اللي عندنا هنا ديال title. مثلا غنبدلو هاد HTML بال PHP، غنعاودو ناكتواليزيو F5، غادي نلقاو بلي تبدلات. من بعد غادي نمشيو la balise ديال ال body. La balise ديال ال body غادي نديرو فيها اول titre ديالنا، وغادي نستعملو اول balise ديال titre اللي هي غنبداو ب H1. H1 غادي نديرو كما قلنا la balise fermante ديالها، وغادي نسميوه مثلا titre 1. نرجعو لل document ديالنا ناكتواليزيو، غادي نلقاو بلي تكتب titre 1. بالنسبة لل balise ديال H غادي كاينة من 1 حتى 6، je pense déjà c'est bon. كاين 1، 2، 3، 4، 5، 6، 1، 2، 3، 4، 5، 6. كما قلنا قبيلة اي balise ouvrante استعملناها ضروري خاصها fermante ديالها. H1 ها هي ال H1 ديالها avec slash، H2 كذلك حتى 6. اش الفرق ما بين هاد الارقام اللي بدلنا؟ هو ال size ديال كل وحده فيهم. كل balise عندها واحد ال size ديالها personnalisé، يعني H2 اولا ال H1 كيختلفوا في ال size. غادي نمشيو. À part ال H1 غادي نمحيو هادشي كامل، غنخليو غير ال H1، يعني غادي نسميوه مثلا، نخليوها نيت titre 1. غادي نديرو اول balise عاوتاني ديال paragraphe اللي هي P. كما قلنا، كنحلو la balise ouvrante وكنديرو la balise عفوا fermante. Après غادي نديرو test para، غتكتب لينا تحت من titre test para. غادي نتيستيو دابا واحد la balise اللي هي la balise ديال P، la balise P. Déjà قالت la balise fermante ديالها، donc غادي ناكتواليزيو عاوتاني، غادي نلقاو بلي دار هادي en gras. هادي هي la balise P. Après غادي نديرو واحد la balise اخرى، مثلا غنزيد بعدا واحد italique وغادي نعطيو la balise ديال I. هاد les balises عفاكم خصهم يتحفظوا، هادو خصهم يتحفظوا باش تعرف امتى تستعمل كل وحده فيهم. هاد la balise I كنستعملوها باش دير لينا واحد texte تردو italique. هانتوما الا حيدت ال I، حيدت ال I، غيكون عندنا italique مكتوبة عادية، ولكن لا بغيت ندير ليها format ديال italique ضروري خاصنا la balise ouvrante و la balise fermante، غيولي عندنا داك texte en italique. اش غنشوفو عاوتاني؟ غادي نشوفو واحد la balise اخرى اللي هي mark، غنسميو mark، mark 10، وغادي نديرو la balise ديال mark باش تعرفو mark فاش كتنفع. Donc mark، سمحوا لي، voilà، mark بحال شكل marqueur، يعني كتعطينا واحد ال background لل texte ديالنا باش نعرفو بانه comme quoi راه شي حاجه اللي بغينا نوطيو. مثلا ندوزو لحاجه اخرى، غادي نكريو واحد la balise اخرى ديال P. سمحوا لي، غادي نسوبريمي هادشي هذا كامل. La balise P، غادي نديرو شي texte هنايا، texte test، نشوفو كيفاش مكتوب. Voilà، après غادي نمشيو غنديرو واحد la balise ديال غنسميوها small، la balise fermante كما كنقولو ديما. علاش قلت لكم تخدموا ب Sublime؟ حيت هو كيعاونك في la fermeture ديال les balises، كيديرها راسو، donc داكشي باش غادي يعاونكم وبزاف. كما كتشوفوا صغر لينا الكتبه، هاد سمول كتصغر لينا الكتبه. Par contre الا بغينا عاوتاني نديرو بحال شكل ال bold اللي درنا قبيله، غنقولو strong، strong، غتشوفوا بانه ال texte غيولي ثاني en gras. غادي ندوزو à part هاد الجوج هادو، كاينين بزاف ديال اللعيبات اللي خصكم تشوفوهم وخصكم تحفظوهم. ال principe ديال هادشي هذا كامل هو انه الا حليتي balise ضروري من balise fermante ديالها. غادي نديرو تاني texte، texte 3، ها هي كتشوفو كما كيبان لكم، ها هي تكتبات. Après بغينا نديرو مثلا l'effet ديال انه واحد الخطيط كاين وسط منا بحال ديال suppression. La balise ديال delete كتسد بوحدها. طن هانتوما كما كتشوفو ولات عندنا ال texte بحال مضروب عليها. الا بغينا نديرو ليها انها تكون tiret تحت منها وماشي الوسط، كنديرو ins كما كتشوف. كما كتشوفوا خوتي، هاد les balises اللي شفنا اليوم مهمين بزاف. اهم حاجه فيهم هو انك خصك تحفظهم باش تستعملهم. شفنا اغلبيه الشيء اللي شفنا على حساب انه paragraphe وكيفاش نديرو la mise en forme ديال ال texte اللي كاين فيها غير ب des balises اللي كاينين نيت ب l'HTML. وكما قلت لكم، هاد les balises خاصهم يتحفظوا. باش ما يجيش الفيديو طويل ان شاء الله، هنا غادي نقول لكم سالت هاد la vidéo هادي. غادي نخلي لكم في ال description هاد les balises اللي خدمنا بهم عفوا، ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو القادم. تبارك الله عليكم et bon courage.